دعاء الجوشن يوم الأربعاء دعاء. يا رب يا من كل شيء كائن له، يا من كل شيء موجود به، يا من كل شيء منيب إليه، يا من كل شيء مشفق منه، يا من كل شيء مسبح له، يا من كل شيء خادع له، يا من كل شيء هالك إلا وجه، يا من كل شيء عنده بمقدار. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الغاص الغاص، خلصنا من النار. يا رب يا كافي يا شافي يا معافي يا باقي يا واقي يا داعي يا هادي يا قاضي يا راضي يا عالي، ويا من لا يعين إلا هو، يا من لا يعبد إلا هو، يا من لا حول ولا قوة إلا به. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار. يا رب يا خير المطلوبين، ويا خير يا خير الواهبين، يا خير المسؤولين، يا خير المذكورين، يا خير المشكورين. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار. يا رب يا من خلق فسوى، يا من قدر فهدى، يا من يكشف الملوى، يا من يسمع سر النجوى، يا من قل الغرقى، يا من جل الهلكى، يا من يشفي المرضى، يا من هو أضحك وأبكى، يا من هو مات وأحيا، يا من هو ضل فهدى، يا قادر يا ساتر يا قاهر يا فاطر يا جابر يا ذاكر. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار. يا رب يا من هو في البر والبحر سبيله، يا من هو في الآفاق آية، يا من هو في الممات قدرته، يا من هو في القبور عبرته، يا من هو في القيامة مملكته، يا من هو في الحساب هيبته، يا من هو في الميزان قضاءه، يا من هو في النار عذابه، يا من هو في الجهاد عنايته، يا من هو في الوداد غايته. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار. يا رب يا من إلي يهرب الخائفون، يا من إلي يفزع المذنبون، يا من إلي يقصد المنيبون، يا من إلي يلجأ المتحيرون، يا من إلي يذهب الذاهبون، يا من في عفو يدمع الخاطئون، يا من بي يفتخر المحبون، يا من علي يتوكل المتوكلون. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار. يا رب يا أقرب من كل قريب، يا أحب من كل حبيب، يا أعظم من كل عظيم، يا أقوى من كل قوي، يا أغنى من كل غني، يا أجود من كل جواد، يا أرأف من كل رؤوف، يا مجيب يا طبيب يا قريب يا حبيب، يا بصير يا نصير يا خبير يا قدير، يا غالب غير مغلوب، يا صانع غير مصنوع، يا خالق غير مخلوق، يا مالك غير مملوك، يا رافع غير مرفوع، يا حافظ غير محفوظ، يا ناصر غير منصور، يا شاهد غير مشهود، يا قريب غير بعيد. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار. يا رب يا من أطاعه شريف، يا من فعله لطيف، يا من قوله حق، يا من وعده صدق، يا من عذابه عدل، يا من ذكره حلو، يا من اسمه لذيذ، يا من فضله عميم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار. يا مؤيد يا مفصل يا منعم يا منزل يا مسهل يا مدلل يا محصل يا خالق الخلائق، يا من يخلق ولا يخلق، يا من يهدي ولا يهدى، يا من يطعم ولا يطعم، يا من يحيي ولا يحيى، يا من يجير ولا يجار عليه، يا من يقضي ولا يقضى عليه، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا نعم الحبيب، يا نعم الأنيس، يا نعم الوكيل، يا نعم المولى ونعم النصير، يا نعم الرقيب، يا نعم النصير. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار. أسألك يا الله بحق هذه الأسماء عليك أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل محمد، وأعوذ بك من عقابك وبرضاك من سخطك، وبك منك جل ثناؤك وتقدست أسماؤك، ولا إله غيرك. اللهم احرسنا بعينك وعونك، ولا تكلنا إلى كلاية غيرك، وهب لنا عافية، وهب لنا رزقا واسعا، واكفنا شرا، تغفر لنا أسفار الأعداء، إنك سميع الدعاء. اللهم تقبل دعانا، واختم لنا من خير أعمالنا، وأعنا بالحلم، وربنا بالعلم، وأكرمنا بالتقوى، وجملنا بالعافية، واجعل ملك الموت لقبض أرواحنا شفيقا رفيقا رؤوفا رحيما. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ولإخواننا في الدين برحمتك يا أرحم الراحمين.